انت ايه اللي جابك؟ جاي اقول لك مبروك يا عروسه، الف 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 مليون مبروك يا عروسه. طول عمري بقول عليك دماغك فاضيه. معقوله يا سونا؟ معقوله انت تقولي كده؟ طب ايه رايك بقى ان انت اللي بتقولي كده، انما انا طول عمري دماغي مظبوطه، وانت عارفه كده كويس قوي. وعشان دماغي مظبوطه انا جيت انبهك، جيت اقولك ان اللي انت بتعمليه ده غلط غلط ولازم تصلحيه. تنبهني واصلح الغلط انت؟ خير ان شاء الله. طبعا خير. الله، هو انا هاجي غير في الخير؟ الله، ما انت عارفه كل حاجه بقى. صولة بنت الأصول اللي والدها الله يرحمه كان يمتلك نص الشام كلها، سليم باشا البارودي، تيجي في الآخر وتخيب الخيبة دي وتتجوز حتة الواد ده. ترزي ترزي يا صولة؟ مش أحسن ما تتجوز واحد استغل ظروفها بعد أبوها ما مات وفلوسه راحت؟ استغلها هي وامها في لحظة ضعف وخدها وهي بنت 15 سنة. كنت قمر يا اختي، قمر عسل. وكدب عليها، كان متجوز قبليها واحدة ومخلف منها عيل، وفوق كل ده كمان خانها مع الخدامة بتاعتها. طب اعمل ايه؟ ظروف والله غصب عني. انت اكبر غلطة في حياتي اللي عمري ما تخيلت ان ارتكبها في حق نفسي، إن أنا أكون في يوم من الأيام ميراتك أنت. أنت وصمة عار حياتي. أخ منك أنت ومن اللي في قلبك ده. قال وأنا إيه خايب؟ قلبي ده أصله عبيط قوي، قال كان جاي كده بيرفرف. صولا صولا صولا، قال كنت جاي أنصحك، جاي أنبهك، جاي افهمك ان اللي بتعمليه ده غلط ولازم يتصلح، لان لو ما صلحتهوش الشيطان اللي جوايا ده ما يفطش فيكي. روح انصح نفسك واطلع من المزبله اللي انت فيها، وخلي الشيطان بتاعك ينفعك. طيب انا عموما جيت اقول لي وانبهك عشان ما تلوميش عليا، صح؟ ايدك بلا، هاتي مفاتيح. مفاتيح ايه؟ مفاتيح الدكان، الدكان اللي انا اديتهولك عشان تاكلي وتشربي وتتبغددي وتصرفي على نفسك وعلى ابني ميشو وتربيه. ده بشرط واحد بس، ان انت ما تتجوزيش. واضح ان السنين خلتك تنسى وتخرف يا تمام. المحل ده كان زبالة ملوش أي قيمة، ما يسواش مليم. أنا اللي كبرته وأنا اللي ضيعت عمري فيه وعملت له اسم ومكانة. طب أفهم كده إيه بقى؟ يعني خلاصة اللي أنت بتقوليه ده عاوزة تقولي إيه؟ خلاصته أن الاتفاق ده عملته ساعتها عشان أخلص من وشك، لكن دلوقتي بيلو بيلو واشرب ميته. اطلع برا يا تمام. عليكي اطلع برا. متنمرة قاسية، مش عايزة أشوف وشك. حاضر حاضر، خلاص يا تمام. هي مدام صولة قالت اطلع برا، يبقى لازم تطلع برا. برا. ماشي، برا برا يا تمام. بره، اطلع بره التمرين.